هاي جايز، طبعا اليوم في الجزء الثاني. طبعا انا ما قدرت نختار. طبعا هنا وقفت عند ذاك الفيديو، كنت بكمل حاجة مستفزة مرة يا أخي. وش ذا؟ والله دقيقتين يا رب. وش ذا؟ لسه اكو بس واحد طلع لأعلى مرحلة ممكن نوصلها نحن. ما بموت. طيب بنوصل للفوز يا بنزل فيديو عن شلون تنزلوا لا يا ربي وش تلحظ الزربة. ببكي انا خلاص زعلت. ما طيب شباب بنات، ما بعتقد اني بخرج من ذا الماب. باي.